اليوم سوف نتعلم كيف نربح أو نخسر من تربية الأسماك في المنزل. لمعرفة كيف نربح علينا أن نتعلم شيئا عن حياة السمكة، أي بمعنى نتعلم كيف نحضر طعامها بنفسنا، وكيف نبني الأحواض، وكيف نعالجها إذا مرضت، وكيف نجعلها تتكاثر. بالإضافة إلى ذلك والفقرة المهمة كيف أن نربي أفراخها ونجعل الأفراخ تدخل في مرحلة التزاوج والتكاثر. يجب علينا أن نتعلم متى لا نبيع للمحافظة على الإنتاج وزيادته. وإني أنصح المربين الذين لديهم على الأقل 3 أزواج من الأسماك لها القدرة على الإنتاج أن لا يقوموا بالبيع إلا بعد مرور عامان من التكاثر، وذلك لسبب مهم، وهو إذا ما قام المربي ببيع إنتاجه سوف لن يتبقى عدد كافي من الأسماك لزيادة الإنتاج في المستقبل. فإذا كان المربي محترف سوف يحصل على 100 زوج من الأسماك المنتجة. هنا أنا أتكلم عن تجربتي الشخصية. بعد مرور 7 أشهر ونصف، وهي المدة التي يتطلبها صغار الأسماك لكي تنمو وتصبح قادرة على التكاثر وزيادة الإنتاج، سوف تكون 100 زوج من الأسماك لديها القدرة على التكاثر. هنا تعلمنا 3 أمور مهمة، وهي: لقد تعلمنا الآن كم من الوقت يتطلب نمو السمكة الجولدفيش وتصبح منتجته، وتعلمنا أيضا متى نستطيع البدء ببيع الأسماك التي قمنا بتربيتها وتكبير حجمها. ولقد تعلمنا إذا ما قمنا بإنتاج 100 سمكة ناضجة هل أبيعها جميعها أم جزء من العدد؟ الجواب: إني أنصح هنا ببيع 85% من الأسماك التي استطاعت أن تنتج، والإبقاء على 15% من الأسماك المنتجة هذه أبقيها في أحواضي لكي أرفع بها الإنتاج مستقبلا. آسف جدا، الآن راح أتكلم عن المحاذير، والمحاذير تتمثل بالآتي: رجاء لا تشترون أي سمكة إضافية كمحاولة منكم زيادة عدد الأسماك، كمحاولة منكم زيادة الأرباح مستقبلا، بل على العكس، اعمل بالمتوفر لديك من الأسماك وحافظ على نقودك التي تعبت لكي تحصل عليها، فإن الأرباح تتحقق بالصبر وليس عن طريق شراء عدد كبير من الأسماك على أمل أن تزداد أرباحك المستقبلية. وذلك لسبب مهم: أن تجربتك في الإنتاج ومعرفتك بأسرار السوق ما زالت قليلة، أي بمعنى أن تحقيقك للخسائر نسبتها مرتفعة جدا. نصيحتي الثانية لك: رجاء لا تقوم بشراء أنواع أسماك غالية معتقدا بأنها سوف تدر عليك أرباح عالية، لأن الأسماك الغالية على الأرجح سوف تنتج لك الكثير من الأسماك ذات مستويات متدنية، وسوف تضطر ببيع منتوجك من الأسماك بسعر منخفض. قم بمسك سجل خاص بالأسماك، وقم بتسجيل ملاحظاتك المهمة المتعلقة بأخطائك ونجاحك في شفاء الأسماك، بالإضافة إلى مواعيد تكاثرها وأي من الأسماك المنتجة والنشطة أكثر من الأخريات إلى ما آخره. وأود أن أشير إلى شيء مهم: رجاء لا تصدق الفيديوهات التي تقول إن الأرباح من تربية الأسماك مضمونة، فسوف تأتيك أيام قد تخسر فيها جميع إنتاجك بسبب خطأ صغير، أو قد لا تتحقق الأرباح التي يصفونها لك بأن السمكة سوف تنتج الكثير من الصغار، وأن الصغار سوف تكبر بعد 3 أشهر وتتكاثر وتتضاعف الأعداد وتقوم بالإنتاج، وسوف تبيعها بسعر مرتفع. هذا كلام من الخيال، والحقيقة أنك سوف تبيعها بمقدار ثلث سعرها الإجمالي إذا ما قررت ببيعها في سوق الجملة، فضلا عن تكاليف أعلافها وكلفة الاعتناء بها، حيث أن هذه التكاليف مرتفعة جدا، فاحذر منها لأنها قد تكون السبب الرئيسي في تحقيقك للخسائر. رجاء لا تصدق أي شخص يتكلم فقط عن الأرباح ويقلل من أهمية الخسائر في الإنتاج أو الفشل، إذ أن الدليل العلمي وحسب تجربتي ودراستي الأكاديمية أقول لك أن 67% يفشلون
المنتجون في قبل بدء الإنتاج، و13% يفشلون أثناء عملية الإنتاج، و12% يخسرون بسبب سوء التسويق، ويربح فقط 8% من المنتجين الأذكياء. والذكاء لا يأتي عن طريق التفكير فقط، وإنما عن طريق التجربة والخطأ. ولهذا أقوم بالتأكيد على أهمية قيام المنتجين أو المربين بتعلم تربية وتحضير وصنع الأعلاف، وتعلم صناعة الأحواض الأسماك وتسويقها بنفسك. وفي النهاية تمنياتي للجميع من تحقيق أمنياتهم.